السلام عليكم، كي دايرين؟ ان شاء الله يا ربي تكونوا بخير وعلى خير، ويلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. اليوم ان شاء الله فيديو جديد، وصفه جديده. غادي نحضر معكم المركز ديال عصير الليمون والمركز ديال عصير الحامض بطريقه اللي جد مبسطه. بلا ما غادي نطول عليكم، غادي ندوزو مباشره للطريقه ديال التحضير. بالنسبه للحامض، عندي 6 كيلو ديال الحامض اللي كنكون غاسلاه وكنخليه يتسقطر مزيان من الماء. كناخذ واحد البول، كنجيب الحكاك وكنبقى نحك عادي. غير هي واحد الحاجه، ما كنوصلوش الجلده البيضاء ديال الحامضه، كنحكو غير الفوق ديال الحامضه داك الصفر. لان في التالي منين كنجيو نشربوا العصير كنلقاو فيه المرار بزاف. يعني هاد القضيه هادي نتجاوزوها. صافي، غادي نستمر بهاد الطريقه هادي حتى غادي نكمل الكميه اللي عندي كلها ديال الحامض. ومن بعد ديك الساعه غادي نطرف القشور على هاد الشكل هذا، غنطرفهم على جنب. وغادي ندوز باش غادي نقطع الحامضه على جوج. ومن بعد ديك الساعه غادي نبقى نعصرها. هنايا انا استعملت 6 كيلو ديال الحامض كما قلت لكم. غادي ندير 3 كيلو ديال السنيده. كما كتعرفوا الحامض شويه كيكون ما كيكونش حلو. الا استعملتو 3 كيلو مثلا ديال الحامض، غادي ناخدو كيلو ونص ديال السنيده. نتوما والعبار ديالكم، نتوما والافراد ديال الاسره. وخلاص، كل واحد كيفاش كيعجبو يقلل ولا يكتر. المهم هو كيبقى في كونجيلاتور، كنلقاوه ساهل بالزربه، كنجبدوه كنوجدو عصير. حتى الخمسة دقائق الاخرى كيكون واجد عندنا عصير. صافي، هنايا غادي ناخد، انا هنا عندي هاد لا ماشين ساعداتني بزاف. عصرت ليا الحامض بلا ما نبقى معذبه وضربه تماره. صافي، هنا غادي نستمر بهاد الطريقه هذه حتى غادي نكمل الكميه اللي عندي كامله ديال الحامض. غادي نعصرو ونرجع لكم من بعد. هنا من بعد ما عصرت الكميه كامله اللي عندي ديال الحامض، رجع عندي عصير على هذا الشكل. غادي نجيب 2 كيلو ديال السنيده الاولين، وغادي نزيد الكيلو الثاني. يعني المجموع عندي 3 كيلو. واحد الحاجه هنا، القشور اللي قلت لكم خليو على جنب في البول، راه زدتهم فوق العصير ديال الحامض. ما عرفتش كيفاش ما تسجلات عندي هاد اللقطه. المهم عادي كنخويو دوك القشور اللي خلينا في البول، كنخويوهم فوق داك العصير. صافي، في التالي هنايا انا زدت السنيده 2 كيلو الاولين، كنخلطهم واحد شويه. عاد من بعد ديك الساعه كنزيد الكيلو التالي. واحد الحاجه، راه هاد العبار اللي عطيتكم راه كتجي الحلاوه هي هذيك، راه ما كتجيش نهائيا زايده بزاف. لان كما كتعرفوا الحامض شويه كيكون عنده واحد المذاق في شكل. صافي، هنا غادي نغطي عليه ومره مره كندوز كنحرك. صافي، هنا غادي ندوز نصاوب المركز ديال الليمون. هنا عندي 3 كيلو ديال الليمون اللي كنكون غاسلاه، كنخليه حتى هو كيتسقطر مزيان. غادي ناخذ واحد البول، نجيب الحكاكه ونبقى نحك. هنا نحكو غير حكه خفيفه. هنا انا استعملت غير 3 كيلو ديال الليمون، ما كترتش بزاف، وراه خرج ليا واحد الكميه خير الله. هاد المركز هذا راه كيعطي كما قلت لكم كونتيتي كتيره، وتدوز لكم ان شاء الله هاد الشهر الفضيل كله، وكيبقى شايط. ويعني بلا هاد الشهر الفضيل يمكن لكم تستعملوه هكا في الحال سخون. ضروري راكم عارفين كنبغيو العصير يكون متنوع. يعني كيتشرب بزاف في الحال سخون، هو اللي كيبرد العطش. ولما لا نوجدوهم هكا في كونجيلاتور، وقت ما بغينا كنلقاوه واجد. وكما قلت لكم راه في 5 دقائق كنطلعوا عصير، يعني حتى لاخر لحظه نطلعوا عصير جاهز. صافي، هنا غنستمر بهذه الطريقه هذه حتى غنكمل الكميه كامله. كما في الطريقه الاولى غادي نحتفظ بهاد القشور على جنب، وغادي ندوز نقطع الليمونه على جوج، وغادي نستمر نعصر الكميه كامله اللي عندي ديال الليمون.
هنا من بعد ما عصرت الليمون، هنا غادي ناخد كيلو ديال السنيده. هنا في الاصل نديرو كيلو ونص، ولكن انا عندي الليمون حلو اكتفيت غير بكيلو ديال السنيده، باش هكا ما يجيناش حتى تاني حلو بزاف وتغلب تغلب الحلاوه على المذاق ديال الليمون، ما غيعجبش. صافي هنا غنخلط عادي، وغادي نجيب البابي الومنيوم ونغطيه. هنا انا خدمتهم في العشيه، وبقيت مره كندوز نحرك، مره كندوز نحرك حتى لغد لي عاد يعني صفيتهم. وهنا ديك القشره اللي قلت لكم طرفوا على جنب، منين يعني كملت العصير ديال الليمون زدتها حتى هي، عاد زدت السنيده. صافي هنايا غادي ندوز. هنا منين غنبدا نحرك العصير ديال الحامض باش غادي، او المركز ديال الحامض منين غنعرفو جاهز عندي، يعني كيبقى شويه بشويه نتوما كتحركوا، نتوما كتزيدوا تشوفوا كيتعسل وكيختار عندنا داك الخليط. عكس ديال الليمون، ديال الليمون كيبقى شويه جاري ما كيتعسلش بزاف. وسبحان الله فاش كنحطوهم في الكونجيلاتور كيفاش كيجمد ديال الليمون اكثر ما كيجمد ديال الحامض. واخا حتى ديال الحامض كيجمد، ولكن ديال الليمون كيكون اكثر كما غتشوفوا معايا في الاخر ديال الفيديو. هنا رجعت تاني مازال يعني عريت على العصير ديال الليمون وكنبقى نخلط. ما تزكوش مره ما تنساوش مره دوزو حركو باش حتى ديك السنيده كتذوب مزيان وكتعطي المفعول ديالها. صافي هنا لغت ليه المركز ديالي كان واجد. هنا غادي نخلط كما كتشوفوا كيتعسل معنا على هاد الطريقه. غادي ناخذ واحد الصفاي اللي كيكون رقيق بزاف، غادي نجيب واحد البول وكنبقى نهز غير واحد الكميه بالمغرفه وكنبقى نصفيها مزيان. علاش قلت لكم الصفايه اللي كتكون رقيقه بزاف، على ود ما كطيح لينا حتى فريتيتا وكيجينا واحد المركز اللي كيجي يعني ما صافي. وهاد القشور هادو راه ما كنرميهمش، انا كنخبعهم كنحطوهم في الكونجيلاتور. بغينا نديرو كيكه، يعني بغينا نديرو شي تحليه، انا نستمت بهم. حتى البريوات اللي شاركت معكم بالحق ماشي ديال الحامض، بديال الليمون وحتى بديال الحامض كيجيو غزالين. يعني في عده وصفات كنحتاجو هاد القشور هادو، ما ترميوهمش راه كينفعوا بزاف. هنا غادي نجيب بواطه اللي كتكون محكمه الاغلاق. غادي نكب فيها الكميه اللي يعني صفيت ديال المركز ديال الحامض. وهنا غادي ندوز باش غادي نعصر مزيان القشور اللي غادي نطرف. غادي ناخذ لهم واحد البواطه اللي كتكون يعني تكفى ليا الكميه اللي عندي. صافي هنا غادي نفرغ الكميه الثانيه اللي صفيت. هنا هاد البواطه ما كفاتنيش بزاف لان كانت عندي الكونتيتي كتيره، 6 كيلو راه خير الله. غادي نجيب واحد البواطه، غادي نكب فيها الكميه اللي بقات عندي. صافي هنا العصير اولا المركز ديال الحامض كيكون على هاد الشكل هذا. انا هنا مازال ما جمدش عندنا كما تشوفوا. وغنوري لكم حتى القشور تا هما راه كيكونوا معسلين، كيكونوا بنانين بزاف. انا كيعجبوني نذوقهم غير هكاك، وكما قلت لكم راه كنستعملوهم في بزاف ديال الحوايج. وغادي نشارك معكم ان شاء الله عده وصفات بهاد القشور ديال الحامض. صافي هنا غادي نغطيهم وغادي ندخلهم للكونجيلاتور، وفي التالي غادي نرجع معكم باش غادي نصاوبوا المركز ديال الليمون. هنا نرجعوا المركز ديال الليمون. صافي هنا كان واجد حتى هو عندنا. غادي نخلط واحد التخليطه خفيفه، وفي التالي غادي ندوز باش غادي نصفيه كما الطريقه اللي درت المركز ديال الحامض. هنا جبت نفس البول باش خدمت في المركز ديال الحامض. هنا كما قلت لكم خدمتهم بجوج في عشيه وحده، وفي التالي الغد ليه غير كملت
صفيت ديال الحامض حطيته في الكونجيلاتور، زدت مباشره صفيت حتى ديال الليمون حتى هو. انا واخا يعني طريقه اللي حاولت نبسطها اكثر واكثر، ولكن راه كيكون عندنا واجد في الكونجيلاتور حتى لاخر لحظه. كنهزو مثلا غير بعض من الفواكه اللي عندنا كنطحنوه او لا، يعني كنخلطوه غير هو هكاك ونشربوه، راه كيجي بنين. ان شاء الله غادي نجرب معكم انواع ديال العصائر اللي كنستعمل في رمضان، وغادي نجرب معكم واحد العصير اللي صحي وغزال بزاف، غادي يعجبكم ان شاء الله. غادي نجربه معكم في قريب. صافي هنايا غادي نستمر بهذه الطريقه هذه حتى غادي نكمل الكميه كامله اللي عندي. والقشور ديال الليمون ما غاديش يعني نرميو بهم، ضروري نخبعوهم. هنا كما شفتوا معايا فاش خدمت البريوات راه جا واحد لوغو خطير. هاد الليمون هذا سبحان الله كيتواتى مع اللوز، عطى واحد المذاق بزاف زوين. صافي هنايا غادي نفرغ الكميه الاولى اللي عصرت، وصافي هنايا كملت الكميه كامله. هنايا خديت هاد البواطه هادي فين درت القشور صافي، وغادي نغطي عليه وغادي نطرفه في الكونجيلاتور صح حتى غادي يجمد. ومن بعد ديك الساعه غادي نوري لكم كيفاش كيجي الشكل النهائي. صافي هنا من بعد ما جمد عندي المركز غادي ندوز نوري لكم المركز ديال الليمون كيفاش كيكون قابط راسو مزيان، كيجي على هاد الشكل هذا. انا نقدروا منين نبغيو نخدموا شي عصير نهزو غير 3 المغارف حتى ل4، وكيبقى على افراد الاسره واش بغيتو تقللوا ولا تكثروا. المهم هو يكون موجود عندكم في كونجيلاتور وقت ما بغيتو كتجبدوه. كان هذا هو الفيديو ديالنا ديال اليوم، ان شاء الله تعجبكم الوصفه وتجربوها. لما لا، شكرا لكم بزاف على المتابعه والدعم ديالكم. اذا كنتوا اول مره كتزوروا القناه ديالي ما تنساوش الضغط على زر الاشتراك وتفعيل الجرس باش دائما يوصلكم كل جديد من قناتي وقناتكم شيوات فدوى. وما تنساوش البارطاج مع العائله والحباب اللي تعم الفائده. شكرا لكم بزاف على المتابعه، بسلام عليكم.